يا مساء الفل. النهاردة هعمل معاكم سمك لوت وهنقدمه بطريقة المطاعم. هعمل منه مقلي وهعمل منه كمان صينية. هنا جبنا السمكتين الحلوين دول، ولازم نتأكد أول إن السمك بتاعنا طازة، ونبص على الخياشيم بتاعته تكون حمرة وعينيه كمان بتلمع كده، نتأكد إن السمك بتاعنا طازة وتمام. كده اتأكدنا منه، هنبدأ ننضفه. هنجيب المقص بتاعنا وهنقص الزعانف بتاعته دي. لازم ننضف السمك بتاعنا كويس جدا. هنقص كل ده. انتوا عارفين السمك الكبير بيكون تنظيفه صعب شوية، بتكون الزعانف دي جامدة، فاقصها كده. السمك ده بيتعمل منه احلى صينية سمك لانه بيكون سمين شوية، فالصينية بتطلع فظيعة. هنشيل القشور اللي عليها دي وهكمل تنظيف، وبعدين اوريكم شكله عامل ازاي بعد التنظيف. كده خلصته بقى زي الفل، وهبدأ هقطعه شرايح. هوريكم حجم الشرايح بتاعته هتبقى قد ايه، وبعدين اكملها واوريها لكم. هتبقى الشريحة حجمها بالطريقة دي. هكمل تقطيع واوريهولكوا. كده خلاص قطعته وهوريكوا السمك بتاعه اهو. كده نقعته في ميه شويه، وهحط عليه خل وليمون عشان ريحه الزفاره بتاعته ما تبقاش باينه. وهعصر الليمون وهسيبه شويه. كل ما تسيبيه منقوع بيكون احسن. الليمونه طارت من ايدي. كده هسيبه بقى شويه منقوع في الميه، وبعد كده هشطفه من الميه دي كويس جدا، وهبدأ اجهز التتبيله بتاعته اللي هي ملح وثوم وكمون وشطه. دول كلهم فرمتهم في الكبه. ده كده شكل السمك بعد ما شطفته من الميه والليمون والخل. دي الدقه بعد ما عملتها في الكبه، بقت بالشكل ده. هننزل بقى على السمك كله بيها، هرشها كويس جدا. هنتبل السمك كله كويس جدا بالملح بتاعنا والثوم ده، وهنسيبه لحد ما يشرب التوابل بتاعته خالص. وهسيبه بعد كده شويه، وهروح اجهز لصينيه السمك. كده خلاص رشناه كله خالص، وهنسيبه على جنب. هنروح على البوتاجاز، جبنا الطاسه بزيت سخن ونزلنا عليه ببصل مقطعاه صغير كده، وهسيبه يحمر في الزيت شويه. هنسيبه لحد ما يحمر شويه، ونكون مجهزين معلقتين توم مفروم. دي كده خلاص اخدت اللون اللي انا عايزاه. اجيب معلقتين توم مفروم وانزل بيهم في الزيت ده. مش هخلي التوم يحمر، عايزه بس يعني ريحته تطلع في الزيت. هنقلبه كده كويس مع البصل والزيت. كده خلاص ريحته بدأت تطلع اهي. وهننزل عليهم بعد كده بطماطم عصرناها وصفيناها. هنجيب التوابل بتاعتنا، معلقه فلفل ومعلقه كمون. دي معلقه الكمون ومعلقه فلفل، والملح طبعا بتاعنا بنظبطه. وهنسيبها تتسبك شويه.
هنا كده خلاص وصلت للدرجة اللي انا عايزاها. هكون مجهزة معايا بايركس يكون بيدخل الفرن، وهنزل بالطماطم بتاعتنا دي فيه. دي كده خلاص خلصناها ونحطها على جنب. السمك اللي هيتحط في الصينية انا بقليه في الزيت، بديله نص قلية بس، مش بقليه للاخر، يعني بديله نص قلية بس كده وبعدين نحطه فيه. هنا معانا نفس الطاسة بزيت سخن برضو، وهنا الدقيق. هنبدأ نجيب السمك بتاعنا ده كده خلاص اتبل، هننزل بيه في الزيت. القطعة دي اللي بتبقى فوق عند الدماغ دي انا هحطها في الصينية. دي الشرايح بتاعتنا، هتشوفوا شكلها بعد ما هتتقلي هتبقى جميلة ازاي. كده هنكمل بقية الكمية اللي معانا. بنغطيه خالص بالدقيق، وهكمل كل اللي معانا بالشكل ده. وهنشوف الصينية بتاعتنا كده خلاص، حطيت اللي هيتحط فيها واديتها كمان غلوة على النار، وبعدين هدخلها الفرن تحت الشواية. دي شكل القطع بتاعتنا خلاص اخدت اللون اللي احنا عايزينه. ده الشكل النهائي بتاعنا. ده السمك المقلي، ودي الصينية شكلها يفتح النفس. قدمت معاه رز بشعرية وسلطة خضراء، وبألف هنا وشفا.